قبل ما démarrer الطوموبيل، قلب اصاحبي تحت الروايد، ما ربما تكون شي مشا ولا يكون شي كائن صغير ما كتشوفو، ولا انت لا شي واحد جا تخشى تما بغا يتخبى تحت الرويضه. شو اصاحبي، البارح عطيت هاد جوج قطوط هادو، هاد القطيطات هادو ياكلو. اليو جاي خارج دابا من جهة الجوطيه، تلقى صاحبي داز عليها بالطوموبيل بغاجه وحده صغيرة داز عليها فناها صاحبي ما شافهاش. وقلب صاحبي تحت الرويض و démarrer. واش شنو هو؟ جوج خوتها، جوج خوتها صغار، وعرفتي راه لقيتهم صاحبي قدامها بحال باغيين ينوضوها. امهم مسكينه، واصلا الام ديالهم عندها اعاقه، عندها اليد ديالها عندها بحال ناقصه الشيء. ها هي الام ديال شو ملي شافتني غادي انا بغيت نحيدو من الطريق باش ما يبقاش يدوز عليه عاوتاني بنادم يجي بغاش فيك، حيدتو واحد الجريدة تما راه هي حطيتو فيها. شو مسكينه عندها عيل ثلاثة الرجلين، وكيبقاو يتعاونوا مع الناس، كيبقاو يعطيوها الفرماج كذا، كل واحد كيعطيها حاجة. ودابا كنخرج كنتفاجئ بان كنلقى ولد مسكين ديالها بدا يزعلو طوموبيل صغير مخبي تحت الرويضه، ولا مع السخونيه ديال الطوموبيل تخشى تحت الرويضه، داز علو ما شافوش، داز علو وهبط اصاحبي قلب الرويض بربعه ما فيها والو. ودقيقة ولا نص دقيقة ما كاملاش اصاحبي تقدر تنقد شحال من مشه كتكون تحت الطوموبيل، كتكون بعد خطرات شي كلب. شو مسكينه الحماق والله صاحبي، ولا شي حاجة اللي بسيطة بنادم يديرها، وبالاخص البلايص بحال هكا الجوطيه، احياء شعبية، كاينين القطوطه تيدورو، كاينين الكلاب تيدورو، فهمتي؟ يعني ما عندهمش شي بلايص اللي كيمشيو، حتى هما عايشين مع البشر بحال هكا، هذاك كل واحد كيعطيهم شوية. هذا شو دابا مسكينه هي، شو كي عرفتي شو واحد à part هاد الكحيل الصغير، خوه الاخر فيه الابيض والكحل، ومسكين لقيتو مدمر.